يعني اهالي القرية كلياتهم انه لا يخافوا، يكونوا مبسوطين ان شاء الله. يعني جينا نحن جايين بس مشان نحميهم. بس راح اجيب العجوز بديت المطرف. احنا فرحنا جدا لما تقدمنا باتجاه المدنية وخلصناهم من داعش، وكان احساسنا من وصلنا واستقبلونا الاهالي هين بالزغاريد ومكيفين انه خلصناهم من هالظلم اللي كانوا به وهالحصار اللي كانوا فيه. احساس عالي جدا. سالم العبد العلوش، أنا من قرية الحلوة من منطقة حسول بعوف. الحمد لله رب العالمين، تم الإفراج عنا اليوم وجتنا قوات سوريا الديمقراطية وخلصنا من هم الدواعش اللي كانوا محاصرين العالم. صارنا 3 سنين محاصرين بهذا المكان، احنا واطفالنا، يعني حتى الاطفال كانوا يعانون منهم. يعني تصور انه الاطفال يعني كان اذا يمر واحد من بالموتور يتغبى بالدار يقول جانا داعش، ماما تغبي تغبي الدولة الدولة داعش جا. والحمد لله اليوم الله افرج علينا وجونا الشباب واحلى استقبال استقبلونا، وحتى بالبداية تخوفنا والحمد لله بالعكس تلقوا اطفالنا بفرحة، ويعني فرحه يعني فرحه العمر. ونتمنى ان تفرج على كل العالم والشباب يعني سوريين منا وبينا وليس من برا جايين، والحمد لله رب العالمين.